وهيك بتكون خلصت حلقتنا لليوم. نلتقى يوم الجمعة الجاية بنفس الموعد، وما تنسوا الإعادة يوم الأحد 1 الظهر. وأكيد أي صبية عندها اقتراح لموضوع حابة نحكي فيه ضمن الحلقات القادمة تقدر تترك لنا comment على صفحة سما الرسمية أو صفحة صبايا على فيسبوك. Bye.